أعزائي المشاهدين حياكم الله في قصة جديدة ورواية جديدة مع الراكي هذا ولي ثلاث شباب انطال عمرك قبلهم مع بعض في روحاتهم وجياتهم وسفراتهم قبلهم مغير سردي مردي مع بعض مقحم ومزحم وملحم مقحم أشياء واحد فيهم دبهم في هذا تسنقفة اللاجة يقال أنه يوم النه صغير طاح عليه مكيف صحراوي وفغصة صار مغير راس وكريشة راسة تسنه لمبة تسور عايش ومتعايشة مع نفسه ومعشينه ومزحم طال عمرك مع صقلم في هذا تسنه زقارته أبو بس القديم أما ملحم هو الزين فيهم يأخذونه ويغازلونه ومبه وشحليله شعيراته يطكد كدهن ويأمشون فيه مغير هو الزين فيهم مغير يضربون به المثل من زين فيه طويل طال عمرك راحوا طال عمرك سافروا لهكا الديرة اسمها زلامسي ومماشين طال عمرك ترى على بالهم يسولهم هكا القيوة ويقفون عند محطة فيها بقات قديمة تبيع فيها وحدة ألمانية يقال أنها من أصل هولندي ومها بولندية ما أدري والله الشاهد أنها شروا الزولية طال عمرك وخذوها وكملوا طريجهم مع الطريقة ألمانية القديمة ويلبقون طال عمرك هاكو العشب وهاكو الخضار البعير وهو البعير ما تشوفه إلا ذا وقف لمنه برك بعد شفتها من زود العشب ويتكون طال عمرك ويحطون ضوهم ويرسون دلتهم طال عمرك ما معهم إلا كيست مرصوص فيها شويقها وحقت طلعتهم هذي فرحانين بها القيوة اللي معهم بيسوونها في زلامسي ويشبون ضوهم طال عمرك ويركزونها على نارها ويروح ينقز لك طال عمرك ملحم ويروح لهاك الكوشكية بيشتري عصير منقى وقاعدهم طال عمرك مقحم ومزحم قاعدين مقابلين لبعض كلهم الشيون مفيدة المهم جاك ملحم اللي يركض طال عمرك بهالمنقى فرحان فيه وتعث الرجلة ويتعكرف طال عمرك اللي ويطر دلتهم بضوها باللي فيها باللي بهالها وتنكب طال عمرك وتندج فيها اللي هي رايحة الملح وتشتغل قريحة تمزحم ويقول فيهم هاكا القصيدة يوم من مقحم وملحم كبه والدلة والشمس لا حولت قدامنا نرقى كل شطراته اليمن جاء على حلة ويا ضايق الصدر بالله روق المنقى وسلامتكم هذه قصتنا لهذا اليوم وموعدكم مع حلقة جديدة ان شاء الله